يعتمد على الخطة الزراعية بدون كشوفات. الناس اللي قاعد تحصد مو هسه الكشوفات مالته، اذا يريد يكشف الفلاحين معناها ينتهي موسم الحصاد بين ما يكمل كشوفات وزيارات. فيعتمد على الخطة الزراعية المعتمدة من قبل مديرية الزراعة والمرشات. احنا طلبنا من كل محافظ بالاخر اجتماع يبين ايش قد حاجة المحافظة من المرشات، ويحدد الفلاحين والمزارعين اللي مستعدين يستلمون المرشات. احنا راح نوفرها ونعطيكم قرض، لانه بصراحة الخطة الجاية ما يدخل بها فقط الفلاح اللي عنده مرشه. الفلاح اللي يزرع على مسؤوليته خليه يزرع على مسؤوليته، لا نعطي مستلزمات ولا نعطي ما بين الا ما يتمكن، نعطي قرض جيد وعليه فوائد وهاي ما يتحمل. لا بدون فوائد زراعية. استاذنا العزيز احنا جايين وياك. نعم. قرض نعطيك. إيه؟ تسهيلات نعطيك. والله جزاك الله خير. نريد نخليك على الطريق الصحيح اللي تستفاد من عنده. جزاك الله خير.